احنا عايزين ان البلد تستقر ومطالب الثوره تتحقق والعيش والحريه عداله اجتماعيه وكل حاجه ترجع كويس زي ما كانت الاول. انا عايز حق الناس الغلابه، مش عايز اي حاجه، عايز حق الشهداء، عاوز حق كل الشهداء اللي ماتت، مش عايز السيسي لما يحكم مصر ينسى الناس الغلابه، عايزه يفتكر حق الشهداء. اول مطلب ليا حق الشهداء، ما عنديش مطالب تانيه.